السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا اليوم الصباح. اليوم ما درت لكمش les vlogs، كنت مشغول شوية. هذا وراني ندير في ال vlog هذا. الساعة راهي 6:05، درجه الحرارة 13 درجه، رانا في تيجديد. ابقوا معنا خوتي. نديرو un vidéo هنايا، ندخلو السويقه، نديرو دورة جولة في السويقه. نديرو جولة في السويقه. نحيي كاع ولاد تيجديد خوتي بالمناسبة. المغرب، الله أكبر الحق. كارتي تاع زمان. دور الزاوية. ما راش كافيني الوقت، بغيت نبعد شوية بال vlog هذا، mais ندير vlog هنا في تيجديد، parce que مازال ما درتش كاع في les vlogs تاعي، مازال ما درتش vlog على تيجديد. نديرو vlog تيجديد، بقاو معنا وان شاء الله كاع تكونوا بخير، ان شاء الله كاع تكونوا بخير، وان شاء الله ربي يهنينا. كيما يقول لك المسلم للمسلم رحمه، ان شاء الله كاع نكونوا رحمه. ابقاو معنا، الفيديو راه واصل 3 minutes. نعودو مش عارف à droite à gauche، à droite à gauche، à droite à gauche. روح. هيا ليلي يا ليلي يا ليلي، مازال غير رانا غير على الليل. استغفر الله يا ربي، استغفر الله. la vidéo هذا باذن الله غادي يوصل حتى للشط. تشوف مكان كيما هذا سامحين فيه، سامحين فيه. لا l'éclairage، لا بلايص شابين، لا كراسة، لا طوابل. استغفر الله ربي. جود شاء الله. طريق مقطوعة تطلع sens inverse. هي normalement مكاش منها mais عاجبتني. طريق كيما هادي ما فيهاش l'éclairage، ماشي تقول راك جاي في الصحراء، تقول راك تمشي في الصحراء. موسطالاند، مصطلح تبقى، مصطلح تايلاند.